نخدموا تاعنا. هذا واش نحوسوا تاعنا، رانا تاعنا. وراني نقولها لك، ليك يا الوزير، ليك يا الوزير الديمقراطي، est-ce que تقعد 10 شهور، est-ce que تقعد 10 شهور بلا خدمه، ما عندكش المدخول، تقدر هادية؟ ما تقدرولهاش انتوما، محال لا تقدروا لها. ضريتونا. مازلت نزيد نعاودها لكم ونزيد نقولها لكم، كيلكم الله، هذا تلقوا عند ربي. الدنيا هذه ما عندنا ما نديرو فيها، نروحوا كيما نروح انا كيما تروح انت. انا وليد 9 شهور وانت وليد 9 شهور. انت ربي يسخرك وزير وانا ربي يسخرني. هاكشي راك تلعب بيا وتلعب بالرجال. لهنا كاين اللي عندهم من بلادهم راهم مرضى وانتم تلعبوا بينا. خافوش ربي. هذا واش نقول لكم، حسبي الله ونعم الوكيل. والله ما نسمح، والله ما نسمح عند ربي. نتلاقاو عند الله، عند الحكم تاع ربي، نتلاقاو عنده. استنى استنى. هذا message للطاكسيات اللي ما جاوش. يا خويا بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة خاوتي، يعطيكم الصحة بزاف. حبيتوا تولوا خدمتكم، ما وقفتوش معنا رجال، بارك الله فيكم.